عبر تفاهمات فئوية، بل عبر دستور دائم. هذا تصريح المسؤول عن الخارجية. تفاهمات فئوية، شكل الدولة لا يحسم. دخيلك شو بتفهم بالسياسة؟ شو بتفهم في طبيعة تشكيل الدول؟ شكل الدولة كي عد إلى تاريخ سوريا ستعرف كيف تشكلت سوريا والتفاهمات التي حدثت والمخاضات التي اللي صارت. أعلنت الحكومة السورية إلغاء مشاركتها في الاجتماعات المقررة عقدها لاحقا في باريس مع تنظيم PKK YPG الإرهابي المعروف باسم قسد. طبعا أنا أنقل عن وكالة الأناضول. وكالة الأناضول تنظر إلى قسد، إلى طبعا السوركيين بينظروا إلى قسد، التافهين ما بيعرفوا إنه في قنوات ارتباط واتصال ما بين قسد والسلطة التركية. هدول لسه أبصر الله وين حاطهم. جاء ذلك وفق ما نقلته وكالة الأنباء. طبعا وكالة الأنباء السورية ما نقلت هيك، حتى هي الوكالة، الدجل الموجود في سانا مأخوذ في جزء منه من الدجل الموجود في وكالة الأناضول. جاء ذلك وفق ما نقلته وكالة الأنباء السورية الرسمية سانا السبت عن مصدر المسؤول في الحكومة الذي اعتبر مؤتمر الحسكة محاولة لتدويل الشأن السوري واستجلاب التدخلات الأجنبية. تدويل الشأن السوري يا منايك يا عرصات يا تافهين، بتنبطحوا أمام الإسرائيلي وأمام التركي وأمام الروسي، وبتفتحوا قنوات سرية مع الإيرانيين، وبتنبطحوا أمام الكل وبتتنازلوا للكل، وبعدين بتجوا بتلبسوا هذا التوب الوسخ تبعكم للآخرين. شو كمان؟ وحضر المؤتمر إلهام أحد ممثلي السياسات في تنظيم PKK YPG. طبعا هذا النص لوكالة الأناضول. ورجل الدين الكردي محمد معشوق الخزنوي وبعض ممثلي العشائر وشخصيات دينية بارزة في المنطقة، بارزة في المنطقة. جيد. كما شارك في المؤتمر بواسطة فيديو مصور حكمة الهجري أحد مشايخ العقل الدروز المعروف بمواقفه الانفصالية والتحريضية على التدخل الدولي بسوريا، وهذا مش صحيح. وغزال غزال رئيس مجلس العلوي الأعلى في سوريا تحالفش. وقال المصدر المسؤول في الحكومة السورية الذي لم تذكر سانا اسمه إن حق المواطنين في المجتمع السلمي والحوار البناء مصون شريطة أن يكون في إطار المشروع الوطني الجامع الذي يلتف حول وحدة سوريا أرضا وشعبا. يا ولادين 60,000 شريفة، وهذا المسؤول اللي في الخارجية واحد منهم. عودوا إلى البيان الختامي لمؤتمر الحسكي، شفتوا شيء له علاقة ضد وحدة سوريا، ينادي بالانفصال، ينادي بالتدخل الخارجي بشكل موثق. إذا شفتوا شيء معكم حق، إذا ما شفتوا شيء بتطلعوا ولاد 60 على 70 ألف شريفة. وردا على دعوة مؤتمر الحسكة إلى إنشاء دولة لا مركزية ووضع دستور يضمن التعددية العرقية والدينية والثقافية، أكد المصدر المسؤول شكل الدولة لا يحسم عبر تفاهمات فئوية دخيلة، بل عبر دستور دائم يفرضه حسن الدغيم علينا، مثل ما فرض الإعلان الدستوري، عبر دستور دائم يقر عبر الاستفتاء. أنتوا استفتيتوا الشعب السوري بالإعلان الدستوري؟ ما استفتيتوا حدا. إيه. بما يضمن مشاركة جميع المواطنين. دخيلكم شو بتحبوا المشاركة، وعلى قدم المساواة واعتبر المصدر أن المؤتمر لا يمثل إطارا وطنيا جامعا. أنتم اللي الإيغور بيمثلوا إطار وطني جامع، ما هيك؟ الإيغور والتركستاني والجزائري والتونسي والمصري والفلول الداعش والنصر والموجودين هدلون بيمثلوا الإطار الوطني. وشو كمان؟ بل تحالف هش يضم أطرافا متضررة من انتصار الشعب السوري. هو ليس انتصارا للشعب السوري، هو انتصار للقوى المتطرفة، هو انتصار لتحالف الإخوان والسلفية الجهادية، لا تقولوا الشعب السوري. وسقوط عهد النظام البائد وبعض الجهات التي تحاول احتكار تمثيل مكونات سوريا بقوة الأمر الواقع. دخيل عينك، أنت سلطتك مش سلطة أمر واقع، أنت سلطتك سلطة منتخبة، سلطة شرعية كاملة الأوصاف والأركان والمبادئ والمقاييس. سلطتك سلطة أمر واقع. وتابع: تلجأ هذه الأطراف والجهات إلى والجهات لم يسميها طبعا التقرير الأخباري تبع الأناضول لم يسميها لمثل هذه المؤتمرات هروبا من استحقاقات المستقبل وتنكرا للثوابت الدولة السورية القائمة على جيش واحد، حكومة واحدة، وبلد واحد. طبعا هذا كلام تافه وسخيف وكذب، لأنه مظلوم عبدي قالها أكثر من مرة أنه مع دولة واحدة ومع جيش واحد، لكن ليس وفق التصور التركي وتصور الجولاني وتصور حسن الدغيم. ما بتزبط هيك. خلاص اتركونا من البيان هذا، بيان الزبالة. ما أريد أن أقوله، أتمنى وحسنا فعلت أنه ألغت لقاءات باريس، مفاوضات باريس. الآن أمام الفرنسيين من ألغى اللقاء هم جنجويد الجولاني، حكومة الجولاني، السلطة التي لا عهد لها ولا ذمة، هي التي ألغت وليست قسد أمام الأمريكي وأمام الفرنسي والأوروبيين. من يتحمل مسؤولية إلغاء المفاوضات في باريس حكومة الجولاني، وحسنا فعلت. راح أقلبها بالكردي، gelekî baş kirin. Bi rastî gelekî kêfa me hat ku ilxa kirin û kêfa me wê hîna bê, hîna bê eger ew peymana 10ê Adarê ew jî têk bibe. Bere hikûmeta Colanî berpirsiyariya van meselehanê li ser xwe hilîne. Li pêşiya dinyayê, li pêşiya raya giştî, li pêşiya hemû kesî hikûmeta Colanî rûreş derdikeve. Ê ku ji diyalogê direve, ê ku ji çareseriyê direve hikûmeta Colanî. Ya çi qeys xweş e. Li ser dilê min şîr û şekir e ku ew peymana 11 Adarê têk biçe. Ez 100% li dijî wê me. Ji destpêka wê li dijî wê û heta niha jî li dijî wê. Lê xerakirina wê, têkbirina wê bere ji hikûmeta Colanî be. Û xweziya ji mala Xwedê re qase tişt sê çar mutemerê din, konferansê din jî çêbike. Konferansê ji bo diyalogê, ji bo nizanim çi, ji bo ama ji bo çi be. Û wilo wan istifzaz bike ji bo ku ew vê peymana hanê dawî lê bînin. Ne qeset. Ez yanî xwesteka min, daxwaza min ez ji wer bi Kurdî dibêjim bi vî rengî. الترجمة يعني أعتقد أنه البيان، بيان الحكومة السورية، كان بيان يعبر عن مدى عدم استعداد الحكومة السورية للحلول الوطنية وتحججها بمؤتمر الحسكة.